يج قلبي الثمل. الماء والزهر مع زهر لهض المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي وموللي. فكم تيمني غزيل عقيقي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل. فقال لا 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 لا, لا وقد غدا مهرولي. والخوض مالي اضطربا من فعل هذا الرجل. فولولت وولولت ولي ولي يا ويللي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض جد بالنقل. وفتية سقونني قهوة كالعسل لي. شممتها بأنافي أسكى من القرنفل. في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي. والعود دندن لي والطبل طب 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 لي. طب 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 لي. والسقف سق لي والرقص قد طاب إلي. شوى شوى وشاهش على ورقص فرجلي. وغرد القمري يصيح ملل في مللي. ولو تراني راكبا على حمار أهزلي. يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل. والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل. والكل كع كع كعك خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل إلى لقاء ملك معظم مبجل. يأمرني بخلعة حمراء كالدم دملي. أجر فيها ماشيا مباددا لذيلي. أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل. نظمت قطة زخرفت يعجز عنها الأدبل. أقول في مطلعها صوت صفير. ما شاء الله.